اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم الناس الكل، نورتوني. ربي ان شاء الله يفتح عليكم، ربي ان شاء الله يطيب علينا الطقس. شقوكم في البرود، برود ما شاء الله، الله اكبر، الدنيا برد. باهي، ما نطولش عليكم. انا كلمتني بنيه تحكي لي، قالت لي تتا انا خذيت واحد وعرست عليه. صحيح، قالت لي انا خذيته بالغصب على امي وعلى بابا وعلى اخواتي، على خاطر ما حبوهش وما ارتاحولوش، بالرغم اللي انا تعاشرت انا وياه 6 ولا 7 شهور، ولد فاميليا وعاقل. قالت لي لكن انا غصبته على اهلي، بالرغم اللي اهلي مش مرتاحين له بالكل وما حبوهش بالكل. قالت لي تتا خذيته وعرست عليه. قالت لي عملت تقريبا 15 ولا 20 يوم. قالت لي الحمد لله لاباس. قالت لي ومن بعد سبحان الله، قالت لي الغايب حضر. قالت لي هيك الراجل، قالت لي ولا داخل شارب خارج، حاشا الشر وحاشا هالايام الفضيله، داخل شارب خارج شارب. قالت لي يتقلقل. قالت لي يا تتا اقسم بالله العظيم، قالت لي وحق الشر الفضيل، قالت لي لا يصحاها، قالت لي لا يوريك. قالت لي من ال4 يخرج من الخدمه، قالت لي ما عادش نرى وجهه حتى للساعتين 3 بتاع الصباح ميت. قالت لي يقوم الصباح كيف يقوم ويدوش، قالت لي مصلي على النبي عليه كيف النواره، ها. قالت لي بوحده. قالت لي العشية يولي يفذل. قالت لي يجيبوه لي شوالق يلوحوه قدام باب الدار. قالت لي ميت ميت ميت. قالت لي ما فيهش فصال، ما فيهش بالكل. قالت لي بكيت. قالت لي توا عندي عامين معرسه، قالت لي وعندي بنيه. قالت لي راني نمرض ونموت لا يراني. قالت لي بنته تمرض وتموت لا يراها. قالت لي يعمل هكا، يجبد هكا الزوز فرنك يطيشهم، ها، ويمشي، لاش يهمني لاش. طيب، قالت لي ياكل معانا ما دون ماكلة الصباح، ما دون ماكلة الصباح. وفا قالت لي عامين ما دون قهوة الصباح يشرب معنا. قالت لي وهيك قهوة الصباح عامين في الهم. قالت لي ملي نقعد وانا نبكي ونغرد: يا ولدي لوح علينا، يا ولدي راك هلكنا. قالت لي وهو شيء. قالت لي سكر الحوايج من هنا، قالت لي يمشي يشرب. قالت لي اقسم بالله لا يهز تليفون، نمرض نمشي للسبيطار نولد نجي. قالت لي شمش نعمل؟ قالت لي لا نحب نحكي لدارنا، لا نحب نقول لهم، وما يقولوا لي راجل كويس نقول لهم يخدم البرا. قالت لي حتى كيف نفست نفست. قالت لي وامي خاطر، قالت لي ما نجمتش نقول لامي حتى بيت حذايا ليلى، قالت لي باش ما تشوفش الخنار اللي انا فيه. قالت لي انا نافسه نافسه. قالت لي يدخل ميت ازرق فحمه. عليه يا ولادي، عليه، عليه تعرس وتعمل خصاير وتعمل ندابه وحردابه، وبعد ليك تجيب بنت الناس اللي خذتك بالغصب عاوز اللي ترفع لها راسها تذلها. عليه يا ولادي، عليه، عليه تشدوا تكونوا بالوهره توليوا مذللين يلوحوكم قدام باب الدار. الله.